B. A decision maker. Manel Bondi, conseillère fiscale affiliée à l'Ordre des conseils fiscaux de UK, gérante de GTS et membre du réseau fiscal international WTS Global. من صغرتها منال كانت سردوية، كانت تعشق القراية وديما تنافس على البلاصة الأولى. في الليسي كانت ممتازة في القراية، ومع هذا كانت تلقى الوقت باش تمارس برشا أنشطة كيف الجيمناستيك والعزف على العود. بعد الباك تبع منال بريبا، وعلى عكس الأغلبية معدلها في الثلاثي الأول كان من أحسن المعدلات. لكن مع هذا فما حاجة كانت مقلقتها، هي اللي مسلسة بالتحدي واللي تعشق المواد اللي فيهم برشا أناليز برشا غيزونمون، تلقى اللي لازمها تحفظ وتصب باش تنجح، وهذا كان بعيد على طموحها. رغم صعوبة القرار منال تخرج من البريبا وتعمل غيوريونتاسيون باش تلتحق بالESG، بما أنها شافت أنه لي سيتود دو كوميرس يتناسبوا أكثر مع البروفيل متاعها. خذت الميتريز وقيدت باش تعمل ريفيزيون كونتابل. واحد من أكثر لي كور اللي شدوها كان الفيسكاليتي انترناسيونال، واللي زاد حببها فيه أستاذها مبروك معلاوي اللي كان عنده أسلوب شيق في تقديم الدرس. في نفس الفترة يخرج بها على التقاعد المبكر وتمر عائلتها بأزمة مالية كبيرة، وبرغم اللي كانت ناوية باش تواصل في القراية وما كانتش تخمم في الخدمة بالكل، منال اللي أستاذها كان يرى في البوتنسيال الكبير اللي عندها واللي كان اقترح عليها باش تمشي تعمل انتروتيان عنده في الشركة اللي يخدم فيها، تتصل بيه وتمشي تعمل الانتروتيان. وكيف يشوف إصرارها ورغبتها في النجاح تزيد تتأكد فكرته عليها، وهكا تدخل منال تخدم في PwC تونس، واحد من أكبر وأعرق لي كابيني دو كونسلتينغ، وتنجح في أنها تعاون عائلتها في محنتها. كفاءتها كان مشهود بها من عند الناس الكل. مع الخدمة رجعت منال تقرأ وعملت ماستر اون دروا فيسكال، لكنها اكتشفت أنه الناس الكل تعمل فيه، وزيد حست أنه معتها حتى إضافة. بعد 6 سنين في برايس بدأت تحس في اللي ليميت متاع خدمتها، قدمت استقالتها وحلت كابيني دو كونسلتينغ متاعها. مع الدعم المادي والمعنوي اللي لقاته من عند رجلها نجمت تتغلب على برشا صعوبات، وفي ظرف شهرين صحح 2 عقود مع شركات بترولية عالمية. بدأت تخدم، لكن ديما كان عندها إحساس أنه فما حاجة ناقصتها. صحيح خدمتها كانت تحكي عليها وسمعتها كانت سابقتها، لكن هذا وحده ما كانش كافي بالنسبة لشركات عالمية كبيرة عندها معايير دقيقة في اختيار لي كابيني دو كونساي، ومن أهمها لا ريكونيسانس انترناسيونال. وهذا اللي خلى منال تحب تتقيد في برنامج للحصول على سيرتيفيكاسيون انترناسيونال. في الوقت اللي بدأت تخمم جديا في الموضوع وبدأت تخبي في الفلوس وتختار في الليكور، الشركة اللي يخدم فيها راجلها تسكر، وملي كانت ترى في حلمتها بدأت تقرب رجعت تخمم في اللي شارج اللي عندهم. لكن لحسن حظها يتحصل رجلها على تعويض مهم، وهكا نجم تقيد في اللاديد Advanced Diploma in International Taxation. بعد عام ونص ما بين لي كور اون ليني من تونس وبين الحضور في لي كور اون انجلترا تتحصل منال على الشهاده، وكانت اول شخص عاش وقرا في بلاد ناميه يتحصل على السيرتيفيكاسيون، لدرجه انه لي كادر دو ديريكسيون دو سيوت تفاجئوا كيف عرفوا اللي هي مقرات كان في تونس، وكانت على درجه هذه من التميز. مع السيرتيفيكاسيون برشا بيبان تحلت، لكن في المقابل مشكله اخرى ظهرت، وهي حجم الشركه اللي كان يمثل عائق ولو صغير في الحصول على بعض المشاريع. وبرغم اللي ثقة منال في روحها وفي كفاءتها كبيرة، إلا أنها كانت مدركة لأهمية الدعم اللي نجم يجيها من عند غيزو متخصص في الفيسكاليتي انترناسيونال، وهذا اللي خلاها تدق باب WTS Global، وهو الغيزو الأول في العالم. وكيف العادة تدخل منال من أوسع الأبواب بفضل كفاءتها وقدرتها على الإقناع، ويزيد اسمها يتعرف كمرجع دولي في الفيسكاليتي انترناسيونال. ومع التغييرات اللي قاعدة تصير في القارة الإفريقية ترى منال البوتنسيال الكبير اللي باش يتخلق في المجال متاع الكونسلتينغ فيسكال، وهذا يخليها تتقيد في هارفارد كينيدي سكول وين تتخصص في إصلاح القانون والنظام الإداري العام. في نفس الوقت تجيها فرصة عمل في الإمارات كهيد اوف تاكس في ملتي ناسيونال كبيرة وبشهرية قدرها 25,000 دولار. لكن منال إنسانة عندها رؤية واضحة وأهداف كبيرة، إنسانة تحب تخرج من اللو في وقت قصير، رايها ولا مسموع في الغزو، وهذا اللي خلاها تقترح إنشاء خطة جديدة واللي هي Head of Development Africa بهدف خلق une dynamique de rénovation fiscale. بالطريقة هذه وبدعم الغزو ليها تنجم تحقق إنجازات كبيرة من غير ما تتقيد بخدمة قارة. حكاية منال تعلمنا برشا حاجات، يمكن أهمها أنه إذا الشخص ما حطش الروح قيود ينجم يوصل للأبعد ما يمكن، لأنه الفرق الوحيد بين الناجح والفاشل هو إيمانه بقدرته على النجاح وإصراره على تحقيقه. B. A decision maker.